مستحيل حد يدوقه ويصدق انه فطير صحي. طب شوفوا معايا الطراوه والتوريقه، وكل ده من غير سمنه بلدي. هم مكونين 2 وبس، عملت بيهم احلى بديل صحي للفطير المورق، وكمان محسوب السعرات الحراريه. مش بس هتستمتعي بطعمه اللذيذ، لا كمان هيشبعك. جربوا واحكموا بنفسكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. الدقيق اللي انا هستخدمه معاكم النهارده يا جماعه هو دقيق سنبله الفرات، دقيق قمح كامل من شركه سنبله الفرات. طبعا لان هو دقيق ناعم جدا، الرده فيه مطحونه ناعم قوي قوي، بيبقى يعني بجد تحفه في الوصفات اللي زي النهارده كده. اي نوع دقيق تاني انتي مجرباه الرده فيه مطحونه ناعم جدا هينفع معاكي قوي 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 في الوصفه. ماشي، انا محتاجه كوبايه، واعتبروا ان احنا بنعمل الوصفه النهارده كتجربه. والله عجبتكم ابقوا ضاعفوا المقادير بعد كده. انا هاخد كده كوبايه. الناس اللي بتقولي الدقيق ده ما فيهوش رده، لا يا جماعه مليان بالرده. الكاميرا مع الاضاءه مع الحاجات دي بتفتح شويه لون الدقيق، فانتوا مش بتشوفوا الرده، لكن هو مليان رده. شوفوا انا قربت لكم اهو جدا، مليان رده، بس الرده مطحونه ناعم قوي. انا محتاجه كوبايه، كوب معياري كبير او كوبايه عاديه من البيت مفيش مشكله. طبعا هضيف عليها رشه من الملح. احلى حاجه في وصفه النهارده ان هي ما فيهاش اصلا مقادير. وهنزل عليها كمان بمعلقه كبيره من زيت الزيتون، ممكن سمنه بلدي، ممكن زبده، اي ماده دهنيه عندك صحيه. معلقه كده تمام زي الفل. وهنزل عليه للعجن بالميه، ميه عاديه جدا من الحنفيه. ميه اهي نفس الكوب المعياري حطيت فيه ميه، وهبدا ان انا اقلب. محتاجين شويه عجن في العجينه دي. واللي مش هيعجن ويقولك الجلوتين هيشتغل ومعرفش مين، اصلا يا جماعه الدقيق ده مليان بالجلوتين لوحده. ماشي، هو اصلا العجينه دي محتاجه شويه عجن، زي كده عجينه العيش اللي بنعملها مع بعض، يعني بتبقى محتاجه شويه عجن عشان تطلع معاكي حلو. اللي مش هيعجن ما يعملش الوصفه، وريحوا نفسكم. يعني في وصفات تانية بنقدمها مع بعض ما فيهاش عجن خالص، فدي هتكون مناسبة ليكوا انتوا لو انتوا مش حابين فكرة العجن. لكن وصفة النهاردة عايزة شوية عجن. بنزل بالمية تدريجي كده، محتاجة اوصل لقوام عجينة طري ناعم، ما بيلزقش في الايد. خلاص كده مش هحتاج مية تاني. كده انا تقريبا احتاجت نص كوباية مية، يعني كوباية دقيق القمح الكامل دي اخدت مني نص كوباية من المية. بصوا بقى دلوقتي هعجن بالطريقه دي. انا بحب الطريقه دي قوي، خصوصا لما العجينه تبقى صغيره فبتبقى سهله قوي. تمسكي العجينه تفضلي تمطي فيها كده يمين وشمال لغايه لما تلاقيها معاكي بتمط مش بتتقطع. تعرفي كده ان انتي وصلتي للي انتي عايزاه. ما بتاخدش على فكره بس كام دقيقه في ايديكي كده، وبتوصلي للي انت عايزاه بسهوله جدا. انا مش محتاجه العجينه دي تبقى فيها تلزيق، عايزاها طريه ومرنه بس مش ملزقه في ايديكي. يعني لو زودتي انت منك شويه الميه، ابتدي زودي معلقه من الدقيق عشان تبقى معاكي عجينه طريه وكل حاجه، بس ما فيهاش تلزيق، مش عايزه تلزيق. بصوا يا جماعه بالفعل هي ابتدت خلاص تمط من غير ما تتقطع. فانا كده خلاص تقريبا وصلت للقوام اللي انا محتاجاه. عجينه طريه عامله زي الملبن في ايدي، في نفس الوقت بقت بتمط معايا من غير ما تتقطع زي الاول. فخلاص انا وصلت كده للي انا عايزاه. ما اخدتش مني في الموضوع العجن بالايد بالطريقه دي دقيقتين حتى. تحفه. هسيبها كده في الطبق، اغطيها واسيبها تريح براحتها خالص. كل ما سبتي العجينه تريح هي برضو هتريحك قوي في الفرد. سيبيها تريح ان شاء الله حتى ساعه. نرجع تاني كده للعجينة بعد حوالي نص ساعة او اكتر. سبتها تريح براحتها خالص. تعالوا بقى نبتدي نشكلها مع بعض. بصوا يا جماعة بعد ما ارتاحت ازاي بقى فيها مطة، شايفين؟ في المكان اللي هشتغل فيه هحط رشة من السمنة البلدي او الزبدة الصفراء الطبيعية او الزيت. كده انا حطيت شوية من الزيت. ابدأ ان انا افردها. لازم يكون في تحتيها زيت يعني كويس عشان ما تلزقش. ماشي، نبدأ ان احنا نوسعها كده. بصوا حتى مش محتاجة نشابة لانها ارتاحت كويس جدا، فهتلاقيها مرنة معاكي في الفرد بالشكل ده اهو. هنعملها كأننا بنعمل فطير، نوسعها كده على قد ما نقدر. حتة كده زبدة صفرة طبيعية اوزع كده على العجينة. ده طبعا فايدته انه بيدي توريق يا جماعة. وابدأ ان انا ابرمها على نفسها كده اهو. شايفين بالشكل ده؟ ابرمها كده على نفسها اهي. كده انا عملتها اهو، برمتها كلها على نفسها. اخد الطرف بتاعها ده الفه كده زي الدايره
والحته دي نحطها من تحت كده بالشكل ده اهو، ونسيبها على جنب ونعمل نفس الخطوات في قطعه العجين التانية. ريحتها تجنن بالزبده الصفراء الطبيعيه طبعا. بعد ما فردت كده العجين كله اللي معايا، هرجع لاول قطعه انا فردتها معاكم وابدا ان انا افردها من تاني. كده انا حطيت الطاسه بتاعتي التيفال على النار، لازم تكون سخنه من غير دهنه زيت ولا حاجه خالص. درجه الحراره بتبقى متوسطه ولا هاديه ولا عاليه، والطاسه سخنه. بصوا يا جماعه ازاي في ثواني بيدخل في التسويه ولونه بيبقى بني. هروح انا على طول قلباه على الوش التاني. ده يعني ممكن نعتبره بديل للفطير، بيطلع مورق من جوه وطعمه خطير وطري جدا. ممكن تاكلي بيه عسل، ممكن تاكلي بيه جبنه، زي ما انتوا عايزين. نكرر تاني بقى نفس الخطوات بنفس الطريقه. نار تبقى متوسطه الحراره، اقلبه على طول اهو. فطير مشلتت يجنن، يعني انا نفسي متفاجئه من النتيجه النهائيه. ده يتاكل جنب عسل او جنب جبنه، اي حاجه للتغميس زيه زي الفطير. انا عايزه اوريكم هو مورق ازاي من جوه. بصوا الجمال، طبقات. بصوا يا جماعه مورق ازاي، شايفين؟ تحفه بجد، خطير. السعرات الحرارية والسعرات بتاعتي هتبقى تقريبية جدا، لان هتختلف اكيد كمية الزيت او الزبدة اللي انت هتفردي عليها العيش عن اللي انا استخدمتها. فعشان كده السعرات بتاعتي بتبقى تقريبية، ممكن تزيد او تقل شوية مع كل شخص عن التاني، عادي جدا. بالنسبة لي سعرات الرغيف الواحد هتوصل ل 240 سعر حراري. كلي بقى على حسب احتياج سعراتك انت موزعاها ازاي. في ناس نفسها قوي قوي تاكل فطير وهي بتعمل دايت عادي، فالوصفة دي هتشبع رغبتكم جدا في اكل الفطير. ممكن تاكلي رغيف كامل لوحدك جنب جبنة مثلا، وبقية اليوم ما تاكليش فيه نشويات تاني. كلي بقى بروتينات مع سلطة، حاجات خفيفة يعني. يبقى انت خدتي كل نشوياتك في الوجبة بتاعة الفطيرة دي. وكمان طرية وجميلة جميلة، ما ينفعش اكيد تعمليها وتشيليها في الفريزر وتقولي لي هطلعها واسخنها. احسن نتيجة ليها هي وهي طازة كده، تبقى طرية وخطيرة. بس اهم حاجة تغطيه بفوطة بعد التسوية علشان يبقى طري معاكي. هستناكوا تجربوه وتقولوا لي رأيكم اكيد في التعليقات.